مرحبا، معكم جهاد سعادة من مختبر العناية الطبية بالشارقة، واليوم رح يكون موضوعنا عن نوع نادر من أنواع الصداع اسمه الصداع العنقودي. والسبب أني أنا بتكلم في هذا الموضوع بالرغم من أنه من أندر أنواع الأمراض أو من أندر أنواع الصداع الموجودة بالعالم، هو الناس المصابين فيه الصحيح أنها بتعاني. وأنا اليوم رح أحاول أفيدكم بما هو هذا الصداع، أو إذا بتعرفوا حد ما هو هذا الصداع، طريقة التعامل معه خلال النوبة، والطرق اللي المحتملة للعلاج منه. بداية، الصداع العنقودي سمي بالصداع العنقودي لأنه بيجي فيه مجموعات أو كلاسترز، هي الترجمة تاعته اسمها كلاستر هيدك. اللي بيصير انه بيصير في تحفيز للعصب الخامس اللي موجود في الوجه، لسبب او لاخر، في سبب تحضير جيني. لكن اللي بيصير انه مجرد ما تحفز العصب، اللي بيحصل انه بيمسكك الالم من الفك العلوي، وتحديدا راح تحس انه طاحونتك وكانها تؤلمك جدا ونفسك انك تخلعها من مكانها، وتمتد مع امتداد العصب الى المناخير وتسبب اغلاقها، ثم تمسك العين او كرة العين، وبيكون فيها ألم شديد جدا ويمتد إلى جنب الرأس إلى الخلف وانتهاء بالأكتاف. في ناس كثير اليوم أو رح تسألني بس اسمع هذا الكلام، رح تقول إنه هذا شبيه المايجرين أو الشقيقة. الكلام هذا صحيح، لكن في فروقات جوهرية بالتفريق ما بين نوبة الشقيقة ونوبة الصداع العنقودي. من أهمها نوبة الصداع العنقودي بتأتي فجأة وتختفي فجأة، وعادة تستمر من نصف ساعة إلى ساعة ونصف، وتكون مؤلمة جدا، يعني يمكن 10 أضعاف نوبة المايجرين أو الشقيقة. بينما الشقيقة عادة تأتي تدريجيا وتختفي تدريجيا، وقد تستمر يوم أو يومين. الخاصية الثانية اللي بتفرق الصداع العنقودي عن الصداع الشقيقة أو المايجرين، هو إنه في الصداع العنقودي العين أو الجهة المصابة العين فيها بتسكر وبتصير تدمع. هذا الكلام ما بيصير في نوبة الشقيقة. والخاصية الثالثة وهي الأهم اللي ممكن تفرق بين نوعين الصداع هدول، هو إنه الصداع العنقودي ممكن يصحيك من النوم. يعني فعليا أنت ممكن تكون نايم والصداع العنقودي يجيك في أو يهجم وأنت نايم، وتصحى من النوم على هذا الألم. طيب، ما هي أسباب الصداع العنقودي؟ لغاية اليوم الصداع العنقودي ما معروف له إيش هي الأسباب، لكن على الأكيد الدراسات بتشير على أنه في تحضير جيني لهذا الموضوع، ويتم تحفيز النوبة في فترات معينة أو موسمية من السنة لسبب من الأسباب. بالإضافة للتحفيز الجيني طبعا اللي احنا حكينا عنه. واحد، اختلاف عوامل الطقس. اثنين، الضغط النفسي أو الغضب الشديد أو نوبات الغضب الشديد. ثلاثة، ممكن يكون صار معاكم أذية لامتداد العصب أو للعصب اللي موجود في الوجه، وإن كان عن طريق الأكتاف. يعني ممكن يكون صار عندك أذى معين في كتفك فتأذى العصب، وعلى أساسه تصير تمسكك نوبات الصداع. كيف بيحصل هذا الصداع؟ طبعا أنا هذا تفسيري الشخصي الصراحة. اللي بيحصل إنه الأوعية الدموية تتمدد في هذاك الوقت. لما بتتمدد بتضغط على العصب بيتهيج وبيضغط على هاي العضلات، واللي هو فعليا بسبب الألم أو التشنجات اللي بتصير خلال نوبة الصداع العنقودي. والعضلة نفسها بترجع بتضغط على العصب وبتضغط على الوعاء الدموي كمان مرة، مما بيسبب نقص الأكسجين ونقص السبلاي أو إمداد الدم إلى منطقة الدماغ. طبعا هو زيه زي الصداع الشقيقة، بيمسك نصف واحد فقط من الرأس، ما بيكون في الرأس كاملا. السبب اني انا بحكي انه هاي اظن يعني الطريقة اللي بيشتغل فيها الصداع العنقودي، هو انه فعليا اخذك للاكسجين خلال النوبة عادة بيخفف من حدة الألم، او اخذ حمام ساخن، مي سخنة فعليا، شاور ساخن، برضو بيخفف من حدة الألم وبيخفف من حدة النوبة. إذا أنت واحد من الناس اللي غير محظوظين في العالم المصابين في هذا النوع من أنواع الصداع، أو بتعرف حد، رجاء أنكم تعطوه هاي المعلومات وتشاركوا معاه الفيديو، لأنه جدا حتفيدوه. خلال النوبة في بعض الأدوية اللي تستخدم هي نفسها أدوية الشقيقة، لكن تستخدم كمان للصداع العنقودي، من ضمنها الزوميج، واللي هو يعتبر من أكثر الأدوية فعالية. ويليها دواء ثاني اسمه الناراميج، كمان ممكن يخفف من حدة النوبة.
زي ما اتفقنا، إضافة إلى الأكسجين الطبي للناس اللي ما بتقدر تحط قناع، بتقدر تاخذ الأكسجين مباشرة بالتم عن طريق الأنبوب، تتنفسه من التم، بحيث إنه يخفف عليها موضوع ألم اللي صاير إنه ما بيقدر يحط القناع تاع الأكسجين. واحدة من الأشياء اللي أنا لاحظتها اللي ممكن تحفز نوبات الصداع هاي هي فعليا إذا أنت خرجت من مكان معتدل التكييف إلى الجو الحار أو الرطوبة وعدت مباشرة ممكن بالسيارة للتكييف، الهواء البارد بعد الحرارة ممكن مباشرة يحفز هاي النوبة. خلال هاي النوبة طبعا الجسم، أو كيف الواحد بيعرف إن النوبة رح تجي، بصير في تعرق شديد في الجسم، بصير في نمنمة في الأنف، وخلال الدقيقة مباشرة بيمسكك الألم ابتداء من الفك العلوي ويمتد بشكل سريع، وزي ما النوبة بتيجي بشكل سريع تختفي بشكل سريع. وهذا خاصية كمان بتميزها عن زي ما حكينا عن صداع الشقيقة. شو طرق الوقاية منه أو العلاج منه؟ مع الأسف لغاية اليوم ما في طريقة فعالة فعليا للعلاج، لكن في طريقة الواحد يتعامل فيها مع الألم أو يحاول يخفف من حدته. زي ما حكينا الأدوية زي النوميج أو الزوميج أو النرمج، زي ما حكينا الأكسجين الطبي، الحمامات المي السخنة. تحاول انك فعليا ما تتنفس من الانف اذا انت ابتديت بانك تحس بالنوبه او كانت جيتك بالنوبه، حاول تنفس من الفم، لانه بيكون العصب متهيج جدا في منطقه الوجه، بحيث انه اي رائحه بسيطه ممكن تزيد الاثاره. واحدة من الأشياء اللي ممكن فعليا تساعد في تخفيف حدة الألم هو الطب الصيني التقليدي، وخصوصا نوع معين من المساج معروف باسم تونيا مساج. التونيا مساج هو بيعتمد على الضغط على أماكن معينة في منطقة الرأس والرقبة، واللي هي تتبع آثار العصب فعليا. هاي يعني واحدة من الأشياء اللي ما بتخفي الصداع العنقودي بشكل كامل، ولكن على الأقل بتخفف حدته من 10 سكور 10 اللي هو الماكسيمم لغاية سكور 2 أو 3، فبيتم التعامل معه بشكل لطيف. واحدة من الأشياء اللي أنا لاحظتها مؤخرا للتعامل مع نوبة الصداع خصوصا في البدايات هو الضغط على منطقة ما تحت الأنف مباشرة. في هاي المنطقة الضغط عليها، هذا الكلام عادة بيخفف من حدة الألم الموجودة خصوصا في المناخير. هاي المنطقة فيها فرع من فرع العصب الخامس، فأنت لما بتضغط على العصب نوعا ما بتهدي انتقال النبضات العصبية إلى بقية أنواع الدماغ. إذا أنتم تتساءلوا بالنسبة للأدوية تاعت المايجرين اللي حكينا عنها اللي هي الزوميج والنارمج، إذا كانت تنفع كأدوية وقائية، فالجواب لا. فعليا هاي الأدوية لا تؤخذ وغير فعالة إلا خلال النوبة، وعادة تحتاج إلى نصف ساعة أو ثلث ساعة لغاية ما تأخذ مفعولها وتهدي موضوع النوبة. نتمنى لكم جميعا السلامة، وراح نضل معكم إن شاء الله دائما بمعلومات جديدة عن بعض الأمراض وبعض التحاليل الجديدة إن شاء الله.